السلام عليكم بنات. كيف شفتوا la surprise، راه كاع les groupes حطاتنا وباركتوا لينا. بارك الله انا عليكم. ومستر كبيده، صافي رحنا دخلنا القفص الذهبي ديال le mariage. هانتوما، انا فقت الصباح لقيت كلشي بارطاجينا، تصدمت، ما كنتش باغي. كناش باغي نبارطاجيو دابا. كنتش باغي تنسالي نبارطاجي حتى كلشي. نساليو كلشي، حيت كما شفتوا راني مريضه. هادشي راه باقي بزاف ما يتمونطا، باقي les راني مريضة photos باقي بزاف. ما خديناش les photos. هانتوما à peine يلاه عندي حنا عاد في في l'hôtel هنايا. تليفوني، باقي عندي في تليفوني شوية ديال les photos. المهم، غنبارطاجي لكم شوية ديال غنبارطاجيو لكم فيديو ديال الخطوبه، ملي جاي يخطب مستر كبيده في الدار، ملي كنا كنجهزو الدار، ملي كنجهزو الماعن، صورنا لكم كلشي. شوف، ما بغيناش. ولكن ال post الاول بعدا، اول post غادي يكون هو الفيديو ديال l'acte. voilà، عاد ديك وفيديو واعرة. الساعات. وغنديروا ديك تصبروا معنا. تصبروا. صافي، تصبروا معنا. معنا. حيت كاين بزاف ما يتحط. وشكرا بزاف على الميساجات، كلشي باركتوا ليا و les pages زربوا عليا ناري. حطيكم واحد ال troll. ناري، طلعت مشهورة بزاف لواحد الدرجة انه بارطاجينا وحنا مازال ما لا. فراسنا لا. والو. دابا شوف الفوتوغراف، دابا حنا نقولوا عندنا دابا الفوتوغراف بارطاجا، مولات البيفير بارطاجات، داك الفيديو دار boum، صافي. ديك اللقطة ديال ها هي خوراتكم، ها هي تزوجات، راه بالعكس بنات الحرام راه الناس هادشي علاش قلت لكم الدراري راني غابر على ود هاد ال plan. المهم خليني، اش بنات الحرام، راه بالعكس راه طبقت داك النصائح باش انا تزوجت. انا كنعطيك النصائح الكلبة باش تزوجي، ماشي باش ما تزوجيش. دابا فاش انا كنعطيهم النصائح ما مزوجش، كيبقاو يقول لك ايوا سيري جيبي بعدا انت الراجل، جيبي الراجل. جبنا الراجل، كيقول لك وتزوجتي وخورتينا. دابا شنو نديرو؟ الحمد لله، انا بعدا فرحان كملت ديني انايا. شوف البنات. وغندخل على 2023 معايا. واحد الوتيره ان شاء الله اللي غتشوفوها الدراري عاد فيا والبنات. باقا مريضه، فيا الحب، فيا ديال هذا. المعقول والخدمة والصلاة ان شاء الله، الله يقبل لكم حتى نتوما. شكرا على ميساجاتكم بزاف. غنبارطاجيو معكم des trucs صغيورين، داكشي الكبير حتى من بعد. بنات، راه ولا ماشي على قضية خبيت عليكم، ولكن vraiment كانوا بزاف ديال المشاغل وما بغيتش نبارطاجي حتى يكمل كلشي بخير وعلى خير، فهمتي؟ كي يكمل كلشي بخير وعلى خير، ديك الساعة غنبارطاجي معكم الخطوبه، غنبارطاجي معكم تجهيزات، غنبارطاجي معكم كلشي ان شاء الله. الحمد لله، دابا كي جاتني الحنينه، الحمد لله، العقبة لكم البنات. وصحابات راها فرقت، ما سخش ما فرقتش. انا شحال من وحده كتقول لي تزوجت، تبارك الله فيك. انا اصلا de un، انا المزوجه ما عمرني هضرت عليهم. de deux، انا كنعطي نصائح على ود داك الشماته اللي مجرجرك، ماشي على ود الراجل. منين جا الراجل وسيد الرجال اختي لعندي، الحمد لله اختي، دار شوفي وفا بكلمته ودار داكشي اللي خاصو يدار. الحمد لله، كان معايا راجل مع مرته. ملي انا نمشي غنقول غنمشي مثلا دابا عمر داير معايا، غنمشي نسبو انا؟ انت مثلا انت غيجي عندك راجل ولد الناس داير معاك، غنقول لك سبي؟ كنقول لك انا ما عمر هضرت عليه. جاي معاك راجل، اللي جا معاك راجل ما غتطبقيش معاه داكشي، اصلا كان على ود الحرام. فالمهم هادشي غنهضروا عليه من بعد ان شاء الله، ملي غنبارطاجي معكم داكشي كامل. bisous. البنات، vraiment تمحنت في عرسي. اول حاجة الحلاقم، ثاني حاجة البرد، ثالث حاجة حتى النهار قبل عرسي ونوضوا، ولا يومين قبل عرسي نوضوا فيا الحبوبه. البنات، عرفتوا راه vraiment كحيت وكنت غنديبريمي من نوضوا فيا الحبوب، كانوا غيطلعوا ليا الوجه. عرفتوا راه شي مشاكل تصراو ليا وبغيتو، فقلت خلي حتى يفوت هادشي. هذا ما عرفتش انا نبقى ينوضوا مشاكل، ما فهمتش. واعره. ندير هادي. تسنى نختار معاك. فالبنات vraiment ناضو مشاكل كبار، بصح داكشي داز غوير ما شاء الله. المهم الحمد لله. بعدا اول حاجه، عمر، كي داز عرسنا؟ داز غوير صراحه. عرسنا داز غوير. غنبارطاجي لهم quelques photos هكا خيت بنتي فات. ماشي جوج، صافي. نقدر نبارطاجي. شي عرفتي راه كانت ما بغيتش نبوستي حتى يلوح ليا الفوتوغراف، حيت لوح ليا الفوتو، دار les photos واعرين. عرفتي داك البروتوكول ملكي. كي جاتك التنقيفه ديال شهرزاد عمر، شنو؟ top. عرفتي احسن. حضرت كاع العراسات. عرفتي شنو قال لنا السيد ديال القاعه؟ احسن عرس. قال لنا حياتي كاملة وانا هنايا نقف، ما عمر دوزت شي عرس بحال هذا. عرفتوا شهرزاد عندنا داك الشيء غوير ملكي. هذوك هي الطيافر، كي جاتك الطيفوره عمر، هزو في الطيفور بقى يدير لهم اش منك، اش حدايا، اش منك يا طيافر، اش منك يا اختي، يا داك les accessoires ديال الذهب، اش منك يا اختي تبار، اش منك يا ميك اب، اش منك يا اختي عماريه، اش منك يا بريستيج والبروتوكول والدراري اللي الهزه. تبارك الله.